الفيروس ينتقل من خلال الام للابن في حال الحمل؟ لا انت تجيني اسئله الان وخلص راح اصير اني بس ناقل للاسئله الان، اسئلتي خليها للناس. لا ما ينتقل. يعني اذا وحده حامل وعندها كورونا، الطفل اللي ببطنها ما يصير به كورونا، ما هذه يصير به شلون؟ كورونا. ما لا يعني بس تقدرين توضحين لنا هذه النقطه؟ لان الطفل ما ينتقل عن طريق المشيمه الفيروس. يعني اكو حاله واحده شافوها بالصين، اكو حاله واحده، واكو بعدين اكو هم تقرير قريته وشفته اني، اكو 3 حالات. لكن العالم عموما كله انه اذا وحده حامل طفل ما ينتقل الفيروس للطفل عن طريق الدم، ما ينتقل عن طريق المشيمه ما الفيروس. ينتقل لابنها؟ لا اذا هي حامل لا. طيب اذا اكو احنا عندنا الان حالات اطفال اطلعتي عليها اصيبوا بالفيروس عندنا بالعراق؟ زين يعني الطفل، احنا بصراحه يعني الطفل اذا شفت انصاب. فيديوهات كثيره، نعم. وشفت كذا حاله هم يعني مال الاطفال انصابوا بس تشافوا. صاروا شنو جوي ذات الجنب، يعني نيمونيا جوي ذات الجنب، لكن خلوهم على الاكسجين تشافوا.